يا عزام تعال هون. شو انت ما بتسمعي؟ عم قول بطيخ يعني لحاله، جاي لورا. معلش الله يخليك، بس بدي فوت معه 5 دقايق. لانه على كيفي. امي الله يخليك ارجع. ماني راجعه. شو يعني بدك تضربني لاني بدي اطمن على ابني؟ ليكي ما رح بهدلك لانك مرة كبيرة، بس اذا بتقللي ادب مرة ثانية. مو انا اللي عم قلل ادب يا ولد. لا تؤاخذها، مرة كبيرة زراعة بدقني. تعالي بوس ايدك. لك انا شو حكيت؟ حتى لو ما حكيتي، هالبطن النجس جاب هيك خاين بيستاهل العفس. انا ابني مو خاين. الظاهر انت ما بتفهمي بالحكي، شو رايك بكفي عبي تمك دم؟ خلص اخي بفوت لحاله. تعالي بوس ايدك، بوس ايدك، ما بدنا نتبهدل اكثر من هيك. مع اساس ما رح يحكوا معه؟ ايه ما رح يحكوه، بس ما بصير نفوت.